بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا أغلى وأرق متابعين في الدنيا؟ أتمنى تكونوا بألف خير وسلامة وكل سنة وانتم طيبين. معانا بقى وصفة من وصفات العيد، أحلى وصفة للحمة، اللحمة بالبصل، حاجة كده جميلة قوي. أتمنى إن انتوا تجربوها وتقولوا لي رأيكم فيها، وحابة برضو إن أنا أرحب بأي مشترك جديد معايا على القناة. أهلا بيكم، نورتوني وشرفتوني. في البداية نسمي الله كده الأول ونقطع اللحمة بتاعتنا لقطع صغيرة زي ما انتوا شايفين كده. أنا مش برضه أضغط للآخر علشان بصراحة اللوح التقطيع اللي أنا بستخدمه ده أحيانا ممكن السكينة لو حامية شوية تأثر فيه. قطعنا القطع بتاعتنا كده زي ما انتوا شايفين، وتعالوا بقى نشوف احنا هنعمل فيها ايه. كل القطع بتاعتها قد بعضها زي ما انتوا شايفين كده. في طاسة بقى على النار حطينا معلقة كده من السمنة ودابت، وحطينا كمان شوية من الدوش أو من لولية بقى أو أي حاجة من الدهون نحطها كده، ونهدي عليها النار لما تنزل الدهون بتاعتها خالص. شوف بس معايا كده خطوة بخطوة علشان ما يكونش فيه أي سوائل، لأن برضو بتنزل حاجة زي السوائل بسيطة كده. وبعد كده زي ما انتوا شفتوا بتقل وحجمها بيصغر كده. أصبح عندي مادة دهنية فيها ريحة وطعم الدهون دي. نبدأ بقى ننزل باللحمة بتاعتنا كده نرصها جنب بعضها، ويا ريت ان احنا ما نقلبش اللحمه دي قبل ما يعدي عليها دقيقتين تلاتة كده علشان ما تنزلش السوائل اللي فيها. بعد ما رصيناها كده جنب بعضها نستنى بقى عليها شويه قبل ما نقلب. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك وتسامحوني لو في دوشه شويه من الشارع. شايفين النار بتاعتي عاليه علشان اللحمه دي ما تفقدش السوائل اللي فيها، احنا محتاجينها ما تنزلش سوائل كتير علشان بس تبدأ تتشمع كده وتاخد معايا لون ولو بسيط. اهو شايفين، نقلب بالراحة قطعة قطعة كده، ما نستعجلش. بس كده جبناها على الناحية التانية، نسيبها برضو شوية. خليكم معايا بقى، ركزوا معايا في الإضافات اللي احنا هنحطها كلها. أول ما يبدأ لون اللحمة يتغير كده هنحط شوية من فصوص الثوم، زي يعني 5 6 فصوص كده. وهنسيب اللحمة بتاعتنا على النار لما الثوم ده يدبل بس كده. وهنبدأ دلوقتي في تجهيز البصل اللي احنا هنستخدمه. معانا 4 بصلات كبار من البصل الأحمر ده، لو حابة تستخدمي البصل الأبيض استخدميه. البصل ده طبعا لسه جديد، يعني لما بيستوي الحجم بتاعه بيقل، مش هيكون كتير أبدا على اللحمة مقدار البصل ده. ممكن كمان تاخديها على ايديكي كده وتقطعيها شرايح كده بالسكينة. المهم ان احنا نفكك الشرايح دي بعد كده من بعضها. خلاص كده جهزنا البصل، تعالوا بقى بينا على اللحمة. زي ما قلت لكم الثوم يدبل بس، بعد كده هننزل بالمقدار بتاع البصل كله. انا لقيت بقى الطاسه اللي معايا دي صغيره مش هتاخد المقدار كله، فحبيت ان انا احطها في حاجه تكون اوسع علشان نحط كل المكونات اللي معانا يعني بسهوله. هننزل بقى بكل البصل ده. على فكرة البصل ده مش كتير، لما هيستوي هيدي اللحمة طعم حلو قوي، علشان كده هي اسمها لحمة بالبصل. لو حابين تعملوها في طاجن يبقى اسمها طاجن لحمة بالبصل. وصفة حلوة قوي للعيد، يا ريت تجربوها. نقلب تقليبة حلوة كده، احنا عايزين بس لون البصل ده يدبل كده وياخد لون بسيط قوي، حاجة بسيطة يعني. هيبقى حلو قوي ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين مقدما. شوفوا بقى زي ما قلت لكم كده بدأ ياخد حاجات بسيطة كده من اللون. هنغطيه بقى ونسيبه شوية ونروح نكمل بقية المكونات اللي معانا. نرجع تاني نشوفها كده. شايفين بدأ فيه أبخرة كتير تطلع، ده تقريبا لأن البصل يعني بينزل السوائل بتاعته. شوفوا بقى كده، هنحط معانا مكون حلو بس كده هنضيفه. حبة واحدة من الفلفل الأخضر، احنا حطيناها بس علشان تدينا نكهة، مش علشان هي يعني مكون أساسي في الوصفة ولا حاجة. هتدينا نكهة حلوة قوي للحمة كمان مع البصل. نقلب بقى باستمرار كده علشان برضو نتأكد ان السوائل ما قلتش خالص في قلب المكونات بتاعتنا. نحط بقى نص كوباية من المية، على فكرة المية دي سخنة، اي مية احنا هنضيفها لازم تكون سخنة مغلية يعني. طيب شايفين كده بدأت برضو معايا انها تتبخر شوية. يعني كل ما احط اي اضافة بغطي شوية عليها واسيبها على النار. طيب هنحط ايه تاني معانا؟ مكون كمان حلو قوي هيخلي طعمها جميل. الطماطم انا قشرتها، ده القشره اللي انا وريته لكم الاول. وده الطماطم انا قطعتها قطع صغيره قوي، تقدري تبشريها تقدري تضربيها في الكبه براحتك. في الوقت ده بتكون النار طبعا متوسطه لان احنا بدأنا نحط الميه. طبعا ليكم ان انتوا تتخيلوا الريحه اللي طالعه دلوقتي من اللحمه الحلوه بتاعتنا دي، واحنا لسه محطناش اي حاجه من البهارات. تعالوا بقى بالراحه نحط
معلقة صغيرة كده من الفلفل الأسود، وبعد كده شوية من القرفة، وكمان هنحط شوية من الجنزبيل، شوية بقى من البهارات، وكمان هنحط شوية من الكزبرة الناشفة، وهنحط برضو شوية من البابريكا ورشة بسيطة كده من الزعتر. دي كل البهارات اللي احنا حابين ان احنا نستخدمها. معلقة حلوة بقى كده من السكر عشان تعادل حموضة اي حاجة موجودة في الوصفة بتاعتنا. بصراحة حاجة كده تحفة. اي بهارات حابة ان انت تستغني عنها، الاساسي معانا هو الفلفل الاسود والملح. شوفي بقى كده هنبدأ نضيف المية، برضو حطينا كمان زي كوباية كده من المية، وحطينا المكونات بتاعتنا كلها والنار شغالة. نغطي شوية ونشيل الغطا شوية لما نيجي نقلب. هنخلي اللحمة بتاعتنا على النار تاخد ساعة ونص، تاخد أزيد. المهم لما نحس إن اللحمة بتاعتنا بدأت تستوي هنبدأ بقى دلوقتي نحط الملح. نظبط ملح الأكل بتاعنا، احنا طبعا ما كانش ينفع نحطه في البداية مع البهارات. في الوقت ده هنكون مجهزين الصينية بتاعتنا، حاطين فيها شوية من البطاطس قطع كده علشان يعني نزود بيها الأكل، وبصراحة بيبقى طعمها حلو قوي تحت الخلطة الحلوة بتاعت اللحمة دي. لو انت حابه تحطيها في طاجن من غير بطاطس ومن غير اي حاجه حطيها في طاجن. خلاص حطيناها كده، دخلناها بقى الفرن وسبناها يعني حوالي زي تلت ساعه نص ساعه. لما البطاطس بتاعتك دي تستوي كده من الصوص اللي كان نازل من اللحمه، حاجه كده ما شاء الله عليها، شكل وريحه حلوه قوي، وكمان انا اديت لها لون بسيط قوي كده من وشها في الفرن. على فكره لو عايزه تاخديها من على البوتاجاز عادي كده تقدميها للاكل على طول، هتكون طريه اكتر، هتكون زي العسل. شوفي بقى لما نحط البطاطس كده وعملنا شوية من الرز البسمتي، قلنا يعني نظبط بقى الاكل بتاعنا، وكمان حطينا في كل طبق قطعة كده من اللحمة، وزينا الطبق بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تعالوا بقى كمان لما اوريكم اللحمة قد ايه هي طرية وحلوة. بصراحة طعمها رائع، واخدة من طعم كل الحاجات اللي احنا حطيناها معاها. شوفوا بقى، بصراحة هي مستوية وحلوة قوي. أتمنى أكون قدرت أوصل لكم فكرة الفيديو بشكل بسيط وسهل. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكرة الفيديو ده أنا سجلته 3 4 مرات، كل ما أسجله ألاقيه مش موجود أو الصوت فيه مش مظبوط. ياريت بقى تسمعوا للنهاية.